شمس الشموسة هلا، برقوقة عينيها طلة، بتبص على طيور سماها. صوصة وياسينة طيرك، من طير وطفل يناديلك، زقزقت زقزق معاها. بزبز وكلبز كلبوزو، محدش يميل يجوزه، ده كل الضحك هنعوزه، ضحكة جماله محلاها. طيور الفيروز، طيور الفيروز مع ماما أميرة. أصدقائي المستمعين وأصدقائي الأطفال، أهلا بيكم معانا في كل مكان وحلقة جديدة على الهواء مباشرة وطيور الفيروز. كل جمعة بنستناكم من الجمعة للجمعة، بتوحشونا بجد، انتوا بتوحشونا جدا جدا. بنقعد طول الاسبوع نفكر يا ترى هنقدم لكم ايه الاسبوع ده، يا ترى هيكون معانا مين، يا ترى موهبة مين اللي هتكون معانا الاسبوع ده. طول الاسبوع احنا بيكون معانا الاصدقاء على التليفون الاذاعه، ودايما بيقولوا لنا ان هم عايزين يشاركوا في طيور الفيروز. احنا النهارده معانا اصدقاء البرنامج، ومعانا 3 من المواهب الجميله ومن اصدقاء البرنامج، وبنقول لهم اهلا بيكم ونتعرف عليك. انا اسمي عمرو هشام. لا علي صوتك يا عمرو. عمرو هشام. عمرو هشام، اهلا بيك يا عمرو. الحمد لله كويس. واخبارك ايه؟ الحمد لله كويس. ومعانا كمان ضيف جميل نتعرف عليه، محمد نبيل. اهلا بيك يا محمد معانا في برنامجنا. ومعانا مين كمان؟ عمر محمد علي. انت احلى واحد فيهم عشان صوتك كان عالي. اسمك ايه تاني؟ عمر محمد علي. ايوه كده يا عمر. عمر اهلا بيك يا عمر، واهلا بيكم معانا كلكم في طيور الفيروز النهارده، وشرفتونا ونورتونا. انا عارفه يا محمد ان انت بتتابعنا في طيور الفيروز، صح؟ تابعتنا في الحلقات اللي فاتت. طب ايه رايك في الحلقات؟ لا هو برنامج كويس، هو برنامج حلو. بس انت اكيد يعني هتمدنا بالافكار بقى وكده علشان تقول لنا المفروض ان احنا نحسن البرنامج ازاي. لا هو برنامج كويس من غير حاجه. من غير حاجه، صح؟ طب انا عايزه اعرف في الاول عمرو، انت في سنه كام يا عمرو؟ في مدرسه ايه؟ اولى اعدادي في مدرسه الرساله الخاصه. جميل جدا، انت شاب جميل يا عمرو. ومحمد؟ في مدرسه الرساله اولى اعدادي. برضه انت زميل عمرو ولا ايه؟ انا زميله قاعد جنبه كمان. قاعد جنبه في نفس الديسك. صداقه جامده. صداقه. احنا هنتكلم على موضوع الصداقه ده كمان. طب وعمر انت في سنه كام يا عمر؟ تالتة ابتدائي ولا تالتة اعدادي؟ تالتة ابتدائي. جميل يا عمر. وفي مدرسة ايه؟ عمرو بن العاص. عمرو ابن العاص هنا في المساعيد، صح؟ اهلا بيك يا عمر معانا. يمكن عايزة اقول ان احنا النهاردة 18 ابريل. عايزين نعرف كده يا ترى يوم الحد الجاي، تعرف يا محمد يوم الحد الجاي في اخواننا واصحابنا المسيحيين هيحتفلوا بايه؟ عيد شم النسيم. لا هو عيد شم النسيم مش احتفال خاص بالمسيحيين، لكن عيد القيامة المجيد هو ده العيد بتاعهم اللي هيكون يوم الحد الجاي. اللي بيفطروا فيه وكده. بالظبط كده، هم دلوقتي صايمين وهيفطروا في يوم الحد الجاي ان شاء الله. انت ليك اصدقاء مسيحيين او اصحاب ليك مسيحيين؟ في جاري. في جارك. طب يا ترى هنيته بالعيد بتاعه ولا لسه؟ طبعا. والله. وهل هو بيهنيك في الاعياد بتاعتك؟ يعني ده شيء جارة يعني مش يعني ما بنقولش فيه اختلاف وكده يعني، لا عادي يعني. هو يهنيني في عيدي وانا اهنيه في عيدي وما فيش مشاكل. وده شيء حاسه ان هو حاجه كويسه ولازم نعملها. لازم اي حد مصري يعمل. احنا كلنا مصريين. بس يمكن الديانات المختلفه، يعني الديانه المسيحيه والديانه الاسلاميه في هنا اعياد فرق فيها يعني. احنا مفيش فرق بنهني بعضنا. في عيد ده بيحتفل بيه وده بيحتفل بيه، بس المفروض ما بيبقاش في فرق. اقول ده ما يهنيش ده ولا ده يهني ده، لا نهني بعضينا ونتبسط مع بعضينا، مفيش فرق. جميل قوي، برافو عليك يا محمد. عمر انت عارف يوم شم النسيم؟ عارفه ده ايه؟ ده ايه بقى، عباره عن ايه يا شم النسيم ده؟ شم النسيم اللي هيكون يوم الاثنين. تعرف يعني ايه شم النسيم ده؟ بيعملوا فيه ايه؟ بتعمل فيه ايه انت؟ انا بنلعب فيه. بتخرج للجناين؟ بتروح البحر؟ بتروح البحر تعمل ايه؟ ها يا عمر قول لي. بتروح مثلا، طب بتلون بيض؟
طب كويس، يعني بتسلقوا البيض الصبح وبتلونوا كده؟ طب بتاكلوا فسيخ ورنجة وكده ولا ما بتاكلوش؟ بتاكلوا. طب ما هو انتوا بتعملوا كل حاجة اهو. طيب احنا النهاردة هنقول معاكم ايه هو شم النسيم. شم النسيم ده احتفال يعني تقريبا كانوا بيحتفلوا بيه قدماء المصريين من 5000 سنة، يعني 2700 قبل الميلاد، وبالتحديد بالظبط يعني في اواخر الاسرة الثالثة الفرعونية. الاحتفال ده الشعب المصري لغاية دلوقتي بيحتفل بيوم شم النسيم. وكمان الاحتفال بيه مش من اليومين دول بس، الاحتفال دي من ايام قدماء المصريين، لان هم لقوا على الجدران الفرعونيه لقوا فيه رسومات لقوا فيه ايه يا محمد؟ لقوا فيه نقوش ورسومات بتوضح ان هم كانوا بيحتفلوا كده. بالظبط كده. العيد ده عند قدماء المصريين بيرمز لبعث الحياه. المصريين قدماء كانوا بيعتقدوا ان اليوم ده هو اول الزمان، وبدا الخلق العالم من اليوم ده. هم كانوا بيعتقدوا ذلك، علشان كده كانوا بيحتفلوا بيه. وجاي كمان من الاسم جايه من كلمه شمو دي كلمه فرعونيه يعني ليها صورتين على الجدران الفرعونيه لقوها. عيد بيرمز عند قدماء المصريين الى بعث الحياه، وهم لقوا ان شمو مرتبطه بالصور اللي لقوها على الجدران الفرعونيه. طبعا قدماء المصريين كانوا بيحتفلوا باليوم ده في احتفال رسمي كبير جدا، وكانوا بيسموه الانقلاب الربيعي، وهو ده اليوم اللي بيتساوى فيه الليل والنهار، يعني الليل بيبقى عدد ساعات وقد عدد ساعات النهار. وكانوا بيتجمعوا امام الواجهه الشماليه للهرم قبل الغروب علشان يشهدوا غروب الشمس، فبيظهر قرص الشمس وهو بيميل ناحيه الغرب، وبيبقى مقترب جدا من قمه الهرم. وممكن اللي شايف الصورة يشوف ان الشمس واقفة فوق قمة الهرم، ودي كان قدماء المصريين عندهم الموضوع ده حاجة كبيرة جدا، وعلشان كده كانوا بيحتفلوا بيه. وعلشان كده والظاهرة دي على فكرة لغاية الآن موجودة عند الأهرامات، ممكن أي حد يروح يشوفها. موجودة في كل سنة الساعة 6 مساء، وده بيحصل على قمة الهرم، وهو ده العيد اللي بيحتفل بيه القدماء المصريين. ليه طقوس كتيرة جدا لسه لغاية دلوقتي المصريين بيحتفلوا بيها وهنعرفها. لكن في الأول عايز أعرف منك يا عمرو، أنت بتحب تروح البحر بتحب تروح البحر. إيه أكتر الحاجات أو الأكلات اللي بتحب تاخدها معاك وأنت رايح البحر؟ مثلا الفراخ، مثلا ساعات لو في شم النسيم ممكن ناخد الفسيخ. انت بتاكل الفسيخ؟ بتاكله؟ مش بتبقى خايف منه احسن تتعب او كده؟ لا، هو اكيد في ضرر بس احنا يعني مهما كان ناكله بس مره واحده مش ممكن يزيد. طيب احنا هنعرف معاكم ايه هي الاكلات الخاصه بشم النسيم، وكمان عمر بالذات هيقول لنا ايه الاكلات الخاصه بشم النسيم اللي بيحب ياكلها على البحر، ولكن بعد هذا الفاصل.
طيور الفيروز طيور الفيروز ورجعنا لكم تاني يا أصدقائي من استوديو إذاعة شمال سينا، ولسه معاكم في طيور الفيروز على الهواء مباشرة، ولسه بنكمل معاكم معلومات عن شم النسيم. عرفت يا عمر شم النسيم ده كانوا بيحتفلوا بيه مين؟ ها؟ مين اللي كان بيحتفل بيه زمان قوي؟ القدماء المصريين؟ مين اللي كان بيحتفل بيه؟ القدماء المصريين اللي هم مين؟ الفراعنة؟ صح؟ الفراعنة. طيب في شوية أكلات كده بنحب ناكلها قوي في اليوم ده، وبالذات على البحر. يا ترى يا عمر بقى ايه احلى اكله بتاخدها معاك كده وانت رايح البحر في يوم شم النسيم؟ ها زي ايه؟ طب محمد هيقول لي، محمد ايه احلى اكله او الاكلات معينه بتحب تاخدها معاك وانت رايح البحر؟ مثلا بناخد البيض، مثلا فسيخ. بتاخدوا البيض السنه بقى واحده واحده، بتاخدوا البيض كده ولا بتحبوا تلونوه؟ لا نرسم عليه ونلونه. الحاجات دي يعني عادي نعملها. طب جميل قوي. يعني انت بتبقوا محضرين قبلها بيوم لو رايحين مثلا البحر يوم شم النسيم، وبتحضروا بقى البيض والفسيخ وماما تبدا تعملوا كده؟ بتعمل الحاجات الاكلات دي من قبلها بيوم. بس احنا بقى الرسم والحاجات ده بنعمله الصبح بدري وكده. بترسموا بيه بالالوان العاديه؟ لا الوان عاديه، بس بعد كده طبعا القشر بيتشال بقى وبيترمي. عادي. لكن انا عايزه اسال عمر، احنا قبل ما احنا قبل ما نكمل كنت بتقول ان الفسيخ ممكن يكون ضار شويه او كده. ايه الضرر اللي فيه؟ احكي لي. يعني ممكن يضرنا في ايه؟ ايه مشكلته السمك المملح ده؟ هو ممكن من كتر تخزينه يكون في عنده، ممكن يكون يتعفن او في مثلا فيروس، فممكن يأذي الجسم. دايما كده بيحذرونا من الحاجات اللي هي الفسيخ والرنجة، ان هي ما تكونش محفوظه كويس، لان هي ممكن تعمل تسمم. ودايما قبل الشم النسيم بنبقى الناس كده محضره نفسها وعربيات الاسعاف جاهزه وصح وكل حاجه، دول محضرين نفسهم احسن يحصل، لان ممكن حالات كتيره جدا ممكن تحصل من السمك المملح ما يكونش محفوظ بطريقه كويسه، فيعمل ايه؟ التسممات ممكن تسمم. طب الناس بتحط حاجات كده على السمك او الفسيخ ده عشان تقلل شويه السم. بتحط ايه؟ زي ايه يا عمر؟ تحط ليمون؟ ليمون وايه؟ وخل؟ ماما بتحط ليمون وخل على السمك المملح ده؟ بتحط. وانت بتحب تاكل فسيخ ولا لا؟ ما قلتليش يا عمر. بتحب تاكله؟ مين بياكله لك؟ عادي. باكل لوحدي. انت بتاكله لوحدك؟ انت شاطر بقى، انت على كده شاطر. طيب البيض لما نيجي نلونه يا عمر يا عمرو، بنلونه بالالوان اللي هي ايه؟ بس ممكن نلونه بالاخضر بالاحمر، على قد ما احنا بنحب، على اللي احنا بنحبه، بس الالوان اللي احنا بنحبها. طيب انا عايزه اقول معلومه مهمه، ان الالوان دي حتى لو كانت على قشره ممكن تضر البيضه، وممكن ناكلها بالالوان، والالوان دي الوان صناعيه مش الوان طبيعيه. لكن البيض اصلا اشمعنى البيض؟ لان البيض بيرمز عند القدماء المصريين لخلق الحياه من الجماد. يعني البيضه هي اللي بترمز للقدماء المصريين لخلق الحياه عند الجماد. وعلشان كده دايما بناكل في شم النسيم بناكل ايه؟ بناكل بيض. احنا متعودين عليه من ايام القدماء المصريين. كمان في حاجه مهمه جدا، بنقول ان احنا مشكله كمان ان احنا نلون البيض بالوان الفلوماستر، صح ولا لا؟ مشكله، لان حتى لو في قشر البيض ممكن الالوان دي توصل صح؟ توصل للبيضه. طيب نعوض ازاي موضوع الالوان، وازاي نلون البيض بالوان طبيعيه؟ حد يعرف؟ محمد تعرف؟ ما تعرفش؟ تعرف يا عمرو؟ لا. عمر تعرف ازاي تلون الحاجه من غير الالوان الصناعيه، يعني يلونها بالوان طبيعيه؟ لا. طيب احنا هناخد المشاركه دي معانا على الهوا. انا ايوه تعرف اتعرف عليكي يا حبيبتي. انا عليا ناجي. اهلا بيكي يا عليا، ازيك؟ عامله ايه؟ كويس. تمام. اخبارك ايه؟ كويس. قولي لي يا عليا، انت بتحتفلي بشم النسيم ولا لا؟ بحتفل.
بتحتفلي بيه ازاي بقى؟ بتاخدي معاكي ايه وانت رايحه؟ ها بتعملي ايه؟ انت قلتي ايه يا ابله؟ ايه؟ انت حضرتك قلتي ايه؟ بقولك بتحتفلي ازاي بشم النسيم؟ يعني يوم شم النسيم بتروحي البحر مثلا؟ ممكن ناكل فسيخ ورنجة. وبتحبي الفسيخ والرنجة والحاجات دي؟ وبيض مثلا ملون. وبيض ملون، بتحبي تلوني البيض؟ انا عارفة ان انت بتحبي الرسم يا علياء، صح؟ طيب بتلوني البيض بألوان فلوماستر؟ فلوماستر؟ ولا بتلوني بألوان ايه؟ بخشب. بألوان خشب؟ بس بتبقى صعبة شوية ان انت تلوني البيضة بألوان خشب ولا ايه؟ لا عادي. لا طب عادي، تعالي معانا واسمعينا وتابعينا عشان تعرفي ازاي نلون البيض بألوان طبيعية. شكرا ليكي يا علي على مشاركتك معانا النهارده. وكنا معاكم قبل ما عليا تتصل بينا وبنقول ازاي نلون البيض بالوان طبيعيه. ممكن نلون اللون البنفسجي مثلا بعصير العنب المركز، ونحط كميه بسيطه من ورق البصل الاحمر. يعني نجيب عصير عنب مركز، في بيبقى فيه عصير عنب في السوق، ممكن نجيبه، ده بيدينا اللون البنفسجي. لو لونا بيه البيض ده طبيعي جدا ما يأذناش. كمان اللون الازرق نعمله منين؟ نعمله من عصير التوت المركز، ونحط معاه شرايح من ورق الكرنب، ده مثلا لون طبيعي. اللون الاحمر نجيبه منين؟ نجيبه من البنجر وعصير الفراوله وقشر البصل الاحمر والكركديه. لو الكركديه طبعا عندنا في كل البيوت، صح؟ ممكن ناخده ونلون كانها الوان ميه بقى، ونلون بيه الايه البيض. طيب اللون الاصفر والبرتقالي ممكن ناخد قشر الموالح اللي هو قشر برتقان، قشر اليوسفندي، الجزر والكمون والكركم. الحاجات دي بهارات عند ماما في البيت، لو قلنا عليها هتساعدنا ونجيب لنا الالوان دي ونعملها برضو كانها الوان ميه. اللون الذهبي او اللي هو مايل للاخضر شويه ممكن نعمله منين؟ ممكن نعمله من قشر التفاح الاخضر، اكيد بناكل تفاح اخضر كده بيبقى موجود في السوق احيانا، او ممكن نعمله من ورق السبانخ او من ورق البقدونس، صح؟ كل دي حاجات والوان طبيعيه ممكن نعمل بيها البيض. طب البني، تخيل ممكن نجيب اللون البني منين؟ منين؟ قول. الشاي. من الشاي. منين يا محمد؟ البني في حاجه بني كده بنشربها. حاجه بني؟ بس الكبار شويه اللي بيشربوها مش احنا. الدوم. لا القهوه برافو عليك. القهوه صحيح. انت بتشرب قهوه؟ تكون بتشرب قهوه يا عمر؟ بتشرب قهوه؟ بس دي خطر عليك وانت صغير. طيب وهي دي طريقه اعداد الالوان بالوان طبيعيه من غير ما ناذي نفسنا ومن غير ما نعمل الوان صناعيه. كل ده عن طريق ان احنا ناكل بيض مسلوق ونستمتع بالبحر. ونروح معاكم لفاصل ونرجع لكم تاني.
معاكم اصدقائي وصديقاتي مكملين معاكم وطيور الفيروز على الهواء مباشرة. عايزين نقول ان احنا اصدقائي ما ننساش الفازورة بتاعت كل اسبوع اللي فيها جوائز مالية. كل اسبوع معانا 2 فايزين، الفايزين معانا بيفوزوا كل واحد ب50 جنيه لو جاوبوا على سؤال الفازورة. امتى هنبدأ نجاوب على سؤال الفازورة؟ ان شاء الله بعد الساعة 7:15. اتصلوا بينا على تليفون الاذاعة 333 10 66 333 10 66. ده رقم تليفون الاذاعة واستوديو طيور الفيروز، وده ان شاء الله هنبدأ ناخده من بعد 7:15. هنقول الفازورة الساعة 7:15 وهنستنى اجاباتكم. لكن دلوقتي احنا عايزين نعرف. وعمر، انا عرفت يا عمر ان انت بسم الله ما شاء الله صوتك حلو قوي، صح؟ صح. قالوا لي في المدرسة ان انت يعني صوتك جميل. صح. طب انت قول لي مين اللي اكتشف موهبه الصوت ده عندك؟ صراحه الفضل كله يعني الاول لربنا، والتاني مثلا التاني للمس سلمى، هي اللي اكتشفت موهبتي ونمتها اكتر وخلتني في الاذاعه، وهي كمان اللي وصلتني لهنا، وانا بكل الفضل طبعا ليها بعد ربنا. الله عليك، كلامك جميل، وان انت تنسب الفضل لاصحابه ده جميل. بنشكرك جدا يا مس سلمى ان انت شجعتي يا عمرو وخليتيه يعني يبقى عنده موهبه جميله وشجعتيه ان هو يقول في الاذاعه. طب عمرو، انت يعني من بعد ما بدات تكتشف ان انت عندك موهبه الصوت الجميل، بدات هل تشترك في حفلات مثلا المدرسه؟ تشترك بايه؟ انا بشترك في الاذاعات المدرسيه. غالبا انا مثلا بكون انا اللي بشترك في الاذاعات المدرسيه، هم بيطلبوني المدرسين بعد ما يسمعوا موهبتي. لا انت كده بقى شوقتنا ان احنا نسمع صوتك الجميل اللي كل الناس في المدرسة يعني قالوا ان عمرو اجمل صوت عندنا في المدرسة. وكمان عندك مواهب تانية هنعرفها، لكن عايزين نسمع حتة كده. تسمعنا ايه النهاردة؟ هسمعكم اول حاجة نشيد الام. طيب اتفضل يا قرب شوية على المايك يعني. أحب الناس لي أمي ومن بالروح تفديني، فكم من ليلة قامت على مهدي تغطيني، بصوت هادئ عذب وإنشادا تغنيني، تخاف علي من حر ومن برد فتحميني، ومن ألم ومن مرض أناديها فتأتيني، بروحي سوف أفديها كما بالروح تفديني، وأسعى في سعادتها كما تسعى وتوصيني. أحب الناس لي أمي أعز الخلق في قلبي. الله عليك، انت صوتك روعه وجميل. وحسينا كده ان المقطع اللي انت قلته لنا ده مقطع صغير قوي على ان احنا نسمع صوتك وموهبتك الجميله. لكن كمان انا عارفه ان انت غير الاناشيد بتحفظ قران كريم. بحفظ قران. طيب وحافظ قد ايه تقريبا من القران؟ انا محافظ اول 4 أجزاء. 4 أجزاء، جميل جدا. مين اللي بيحفزك ان انت او بيساعدك على حفظ القران؟ هو بابا وماما، وفي جيلي شيخ، كان بيجي لي شيخ في البيت كان بيحفظني وكان بيحفزني على ان احفظ. وانت بتحب تحفظ القران يا عم؟ طبعا، ده هو يعني ده كمان بيحسه بينمي لي مخي وبيخليني ذكي، وكمان القران ده يعني حاجه حلوه جدا. طيب هنتقل لعمر. قول لي يا عمر، انت بتحب تغني في المدرسه ولا مالكش في الغنى؟ لا، انا بقول قرآن. انت بتقول قرآن؟ طب برافو عليك. حافظ ايه بقى من القرآن يا عمر؟ حافظ الجزء بس. طب جميل ان انت حافظ جزء عام، يعني جزء عام حافظه. مين اللي بيساعدك على حفظ القرآن يا عمر؟ انا كنت في الاول بحفظ. وبعدين؟ ما عدتش بحفظ. ليه ما عدتش بتحفظ؟ مين اللي بطل يحفظك يا عمر؟ مين اللي كان بيحفظك في الاول؟ في الاول الشيخ محمد. ودلوقتي ما بقاش يجي الشيخ محمد؟ لا، وبعد كده رحت عندنا في البلد. وبعد كده عشان انت بتروح بقى اجازات كتير وبتسافر انتوا من الدقهلية اصلا، وبتسافر البلد عندكم، صح؟ طب جميل. انت بتحب تتفسح هنا ولا هناك؟ هنا بتحب تتفسح هنا؟ عشان في بحر وكده ولا عشان في ايه؟ عشان هناك لازم نطلع يعني بعيد. لازم نطلع عشان بتسافروا مسافات بعيدة، صح؟ طيب محمد نبيل. محمد، انا عرفت ان انت عندك موهبة جميلة جدا في العزف، صح؟ موهبتك ايه بقى؟ قولي. بحب اعزف جيتار. اشمعنى اخترت الجيتار كآلة عشان تعزف عليها؟ ان الجيتار بحسه ان في نوعين من الجيتار، نوع هادي
نوع الجيتار الكهرباء عالي، على حسب اللي حضرتك يعني بتختاريه. انت بتعزف جيتار كهربائي يعني ولا جيتار بقى الوتريات العاديه؟ الاثنين. ما شاء الله عليك، برافو. طيب انت بتعزف في المدرسه وجربت تعزف المقطوعات في مدرسه او كده او تشارك في حفلات؟ جربت، اشتركت في حفلات وكسبنا، وكنا في فرقه وكسبنا واخدنا كاس الله عليك يا محمد. طب وايه احساسك بقى وشعورك كده لما بتفوز؟ لا بيبقى شعور حلو خالص، يعني نبقى ما بين زمايلنا وندخل مسابقة ونعزف قدام حكام وناس بتتفرج وناس بتسمع موسيقى وكده، بيبقى شعور حلو. عمر قول لي انت نفسك يعني تعزف على حاجة او تحب تلعب مثلا، ايه الموهبة اللي عندك يا عمر؟ ولا بتحب تلعب وخلاص مع اصحابك؟ ألعب. بتحب تلعب وبس صح؟ عمر النهارده خجول جدا ومكسوف معانا النهارده. هنعتبر ان النهارده تجربه ليك علشان تجي لنا ان شاء الله الحلقات الجايه كده وانت بتتكلم اكتر. عمر قول لي ايه اهميه ان الواحد يبقى عنده موهبه او ان هو ينمي موهبه؟ يعني حاسس الموهبه دي ممكن تدينا ايه كده لينا؟ ممكن تدينا ثقه بالنفس، وبتدينا ان احنا مثلا ممكن نفيد المجتمع مثلا بالموهبه اللي احنا بناخدها من للناس. يعني انت ممكن تفيد المجتمع من خلال اغنيه مثلا. تقول لهم ايه في الاغنيه دي؟ ممكن. مثلا لما انا لو قلت لهم حاجه عن الام مثلا بيستفيدوا، ممكن يحنوا قلبهم اكتر للام. جميل جدا. عندك رساله، يعني عندك هدف بتقدمه للاصدقاء اللي بيسمعوك صح؟ طيب انا كمان عايزه ارجع اسمع منك جزء او حاجه من القران الكريم، لان سمعت ان كمان انت صوتك جميل جدا في القران الكريم، حافظ 4 أجزاء، دي يعني حاجه جميله جدا. فهنسمع حاجه من القران الكريم، هتسمعنا ايه؟ سوره ياسين، اول سوره ياسين. طب اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا فيه أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك يا عمرو، انت بجد يعني روعة في الأداء وروعة كمان وجمال أكتر في قراية القرآن الكريم. مين اللي بيحفظك يا عمرو القرآن وكمان بالذات أحكام التجويد والقراءة وكل ده مين؟ هو الصراحة الفضل بانتساب الشيخ بتاعي اللي كان بيديني اسمه أحمد متولي. هو اللي كان الفضل بانتساب ليه، هو اللي برضه كان بيحفظني القرآن الكريم وكان بيحفظني شوية برضه من أحكام التجويد، كنت بستفيد. ربنا يبارك ليك يا عمرو، وحقيقي اتمنى ان انت تحفظ القرآن الكريم كله وتخش بقى مسابقات الحفظ علشان انت كمان صوتك جميل جدا. احنا اصدقائي دلوقتي هنقول السؤال بتاع فزورة النهاردة وهنبتدي نستقبل تليفونات الاصدقاء. يا ترى سؤال الفزورة ايه النهاردة؟ What's going on? Ding ding. وسؤالنا النهاردة بيقول ايه هو الشيء الذي يكتب ولا يقرأ؟
ايه هو الشيء الذي يكتب ولا يقرأ؟ في حاجة بنكتب بيها لكن ما بتقراش. سهلة جدا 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 يا أصدقائي. اللي هيجاوب على سؤال فزورتنا ليه 50 جنيه جايزة. 2 من الفايزين هم اللي هيفوزوا النهاردة معانا بجايزتنا، واتصلوا على تليفون الإذاعة 333-10-66. دلع عيني دلع دلع روحي دلع يناسبها الدلع يحسن بيها الجماع واللي بعينه شاف غير اللي سمع دلع دلع عيني دلع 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 روحي دلع دلع عيني دلع دلع روحي دلع دلع يناسبها الدلع يحسن بيها الجماع واللي بعينه شاف غير اللي سمع دلع. ومعانا أول اتصال وأول مشاركة معانا، ونقول ألو مين معايا؟ أنا اسمي دنيا إيه؟ بريء. أهلا بيكي يا دنيا. الإجابة إيه يا دنيا؟ القلم. طيب قولي لي أنت بتروحي فين بشم النسيم يا دنيا؟ بروح عند جدتي. بتروحي عند جدتك عادي يعني، ما بتروحيش البحر ولا حاجة ولا بتحتفلي باليوم ده؟ ساعات يعني بروح. بتحبي تاكلي البيض والحاجات دي؟ طب بتلوني البيض ولا لا؟ طب سمعتي النهارده معانا في حلقتنا ازاي نلون البيض بالوان طبيعيه؟ يا رب تكوني استفدتي من المعلومات يا دنيا، وشكرا لاتصالك. أصدقائي لسه مستنيين تليفونكم علشان تجاوبوا على سؤال فزورتنا اللي بيقول الشيء الذي يكتب ولا يقرأ. دنيا جاوبت معانا، مش هنقول صح ولا غلط، لكن كمان محمد وعمرو بيعرفوا الإجابة صح؟ بس اوعوا تقولوها. اوعوا تقولوا الإجابة، لكن انتوا سامعين معانا ان الأصدقاء بيجاوبوا برضه. لكن ممكن تشاركوا معانا الأسبوع الجاي في الإجابات. ان شاء الله. طب معانا كمان مشاركة. أحمد عبد جبارة. أهلا محمد حمزة أحمد. أهلا بيك يا محمد. الإجابة إيه يا محمد؟ القلم. شكرا يا محمد. القلم. أيوة مين معايا؟ أنا سهيلة ناجي. أهلا بيك يا سهيلة، ازيك عاملة إيه؟ الحمد لله كويسة. أنتي متابعة معانا من أول الحلقة؟ يا ترى بتحتفلي بشم النسيم ولا لأ؟ أكيد بتحتفلي؟ بحتفل. طب وبتلوني البيض بألوان إيه وبترسمي إزاي؟ يعني مثلا بلون بأصفر بأحمر بأي. أنا عارفة إن أنتي وعالية بتحبوا التلوين صح؟ بنحبه خالص. جميل قوي يا سهيلة، وشكرا ليكي، وتابعي معانا عشان تعرفي مين فايز النهارده. ايوه مين معايا؟ انا اسمي رنا خالد. رنا ايه؟ رنا خالد. اهلا بيكي يا رنا. الاجابه ايه يا رنا؟ قلم. طب ايه اكتر حاجه استفدتي بيها النهارده في حلقتنا النهارده يا رنا؟ انا انا النهارده ما لحقتش الحلقه بس عرفت نصها. لحقتي نصها. طب سمعتي معانا عمرو وهو بيقول القران الكريم؟ لا بصراحه بس انا حافظه القران. طب جميل قوي يا رنا، اتمنى ان انت تكوني مشاركانا وتسمعي معانا بعد كده من اول البرنامج، وشكرا ليكي يا رنا. الو. ايوه مين معايا؟ الو انا اسمي لجين خالد. لجين خالد. اهلا بيكي يا لجين. الاجابه ايه يا لجين؟ قلم. طب قولي لي يا لجين ايه اكتر معلومه استفدتيها النهارده في برنامجنا؟ انا بحب اقرا قران جدا. بتحبي تقري قران؟ جميل قوي، واضح ان كل الناس بتحب تقرا القران الكريم، يا ربنا كده. كمان الون البيت. تلوني البيض في يوم شم النسيم. ايه؟ في يوم شم النسيم. ايه؟ بتلوني البيض في يوم شم النسيم. جميل يا لجين، شكرا ليكي. تابعي معانا عشان تعرفي مين فايز النهارده. الو. ايوه مين معايا؟ انا اسمي غايدة. اسمك ايه؟ غايدة. غايدة؟ غايدة. جيدة. اهلا بيك يا جيدة. جيدة ايه؟ انا جيدة ايه؟ انا اسمي غايدة محمد. اهلا بيك يا جيدة. الاجابة ايه يا جيدة؟ قلم. القلم. شكرا ليكي. انتوا
انت متابع معايا عمرو يا محمد يا عمر الاتصالات بتاع الاصدقاء؟ طب ايه رايكم في الاجابات؟ إجابات كويسة. انتوا اول ناس عرفتوا الاجابات صح؟ على اكتر موهبه عجبتهم. طيب ماشي نسالهم حالا ونسال مين معانا ونقول الو. تقى نبيل. تقى ايه؟ نبيل. اهلا بيك تقى. انت متابعه معانا من اول الحلقه؟ اه. طب قولي لي ايه اكتر موهبه عجبتك النهارده؟ عمرو صوته. عمرو صوته، ايه رايك في صوته النهارده؟ جميل جدا، ربنا يحفظه يعني. تتمني ان هو ينمي موهبته مثلا، يعني يعمل ايه؟ اكيد المفروض يحفظ ويكمل وكمان يروح المسابقات. ويروح مسابقات. وكمان محمد معانا عنده موهبه العزف، بس ان شاء الله الحلقه الجايه هيجيب معاه الجيتار بقى عشان يسمعنا مقطوعات من الجيتار. عمر كمان بيحب يلعب. ان شاء الله. عمر محمد بيحب يلعب. شكرا ليك يا تقى واتمنى تفوزي معانا. باي باي. الو. ايوه مين معانا؟ انا روان ايه؟ روان ناجي. اهلا بيكي يا روان. اكيد انت اخت سهيله علياء صح؟ اهلا بيكي يا حبيبتي. الاجابه ايه النهارده على سؤال فزورتنا؟ القلم. انت بتحبي تروحي البحر يا روان؟ وبتحبي تعومي في الميه؟ طب روحي يوم شم النسيم بقى. ها؟ شكرا ليكي يا روان. باي باي. الو. ايوه مين معانا؟ ايوه اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ شهد ايه؟ شهد نصر. اهلا بيكي يا شهد. الاجابه ايه يا شهد؟ الايه؟ شكرا ليكي. باي باي. انت كلهم ايه يا عمرو بتقول ايه؟ عمر كلهم سمعوهم من اول واحد. كلهم سمعوهم وبقوا يقولوا كلهم الاجابات ورا بعض ورا بعض ورا بعض صح؟ طب انت شايف ان كده صح ولا غلط؟ صح الاجابه ولا غلط؟ صح. يمكن ما نعرفش لسه. نقول الو. معانا تليفون. الو. ايوه مين معانا؟ اسمي بسمة. ايه؟ اسمي بسمة منير. بسمة منير. اهلا بيكي يا بسمة معانا. انتي سامعانا من اول الحلقة؟ البيض الملون. البيض الملون بتلونيه امتى؟ شم النسيم. بتلونيه في شم النسيم. طب قولي لي انتي الاجابة ايه النهارده؟ الاجابة بتاعت الفزورة اللي هو الشيء الذي يكتب ولا يقرأ؟ القلم. انتي عندك موهبة يا بسمة؟ عندك ايه بقى؟ بتحبي تعملي ايه؟ بغني وبرسم. بتعرفي تلوني وترسمي. اكيد بقى تلوني وترسمي على البيض صح؟ سمعتي عمرو النهارده وهو بيغني معانا في الحلقه ولا ما لحقتيش؟ سمعتيه وايه رايك في صوته؟ جميل؟ ايه؟ صوته جميل ولا ايه رايك؟ صوته جميل. ماشي شكرا ليكي يا بسمه. باي باي. عمرو انت ظاهر هيبقى لك معجبين كتير وهيبقى لك جمهور بقى. كل الناس اللي بتسمعنا دلوقتي سمعت الموهبه بتاعتك وحابين صوتك قوي. عشان كده يا محمد انت لازم تكون غيران صح؟ لا ما عنديش مشاكل. لا غيران عشان تجيب الجيتار معاك المره الجايه. هجيبه بس انا وعمرو الصداقه ما فيهاش غيره خالص. جميل قوي الصداقه بتاعتكم دي وانا بحييكم عليها جدا. شفتوا اصدقائي الصداقه جميله ازاي؟ عمرو ومحمد اصدقاء في ديسك واحد وكلهم عندهم مواهب، لكن حابب ان عمرو يبقى عنده موهبه وحابب انه مبسوط كمان ليه وسعيد ليه صح؟ كاخوات. يا ربنا كده يا رب يخليكم لبعض وتفضلوا اصدقاء على طول. لكن معانا تليفون نقول الو. ايوه مين معايا؟ مي بريء. مي بليغ. اهلا بيكي يا مي معايا. انت في سنه كام يا مي؟ بريء. اهلا بيكي يا مي. انت في سنه كام يا مي؟ 6. في 6. قولي لي انت سمعتي معانا مواهب النهارده؟ عمرو معانا موهبه جميله في الغنى سمعتيها؟ وايه رايك؟ ايه رايك في صوته؟ هو صوته جميل. صوته جميل. طب انت ليك كده معجبين كتير قوي يا عمرو. قولي لي يا مي الاجابه ايه معانا النهارده؟ القلم. شكرا ليكي يا مي وتابعينا. ولسه مكملين معاكم. خلاص فاضل يعني يمكن مكالمتين او 3 عشان نقول اسم الفايزين معانا ونختم برنامجنا ونقول الو. ايوه مين معانا؟ فريدة محمد. فريدة محمد. اهلا بيكي معانا يا فريدة. الاجابة ايه فريدة على الفزورة النهاردة؟ القلم. انت في سنة كام يا فريدة؟ كي 2. انت في كي 2؟ انت بتحبي تلوني البيض في شم النسيم؟
وبتحبي تاكلي البيض المسلوق؟ طب انت شطوره قوي يا فريده. انت سمعتي معانا النهارده عمرو وهو بيغني ولا ما سمعتوش؟ طيب شكرا ليكي يا فريده، باي باي. الو، ايوه مين معانا؟ عليكم السلام. ممكن اشترك؟ مين معانا؟ مريم. مريم هي الصديقه اللي هتشارك معانا النهارده؟ ايه؟ انت حضرتك صوتك كبير. بنتي. بنتك مش هتقدر تشارك معانا ولا ايه؟ هي ده بنتي لسه صغيره. طب اسمها ايه؟ مريم ادم. مريم ادم؟ الاجابه ايه؟ القلم. شكرا. فاضل معانا اتصال واحد وهنعلن اسامي الفايزين. اخر اتصال معانا واتصل اهو معانا، لكن حضروا نفسكم يا عمرو ويا محمد ويا عمر، كل واحد فيكم يختار رقم هيفوز معانا من غير ما نشوف الاسامي. كل واحد فيكم كده في دماغه يختار رقم، ماشي؟ عشان نعرف مين الفايزين معانا النهارده ونقول الو. الو. ايوه مين معانا؟ انا عليا ناجي. اهلا بيكي يا عليا، انت شاركتي معانا قبل ما نفتح باب الاجابات ودلوقتي بتشاركي معانا. قولي لي يا عليا الاجابه ايه؟ القلم. القلم، وكنتي اخر اتصال معانا. شكرا ليكي يا عليا. للاسف احنا وقفنا الاتصالات ولكل الاصدقاء اللي بيحاولوا يتصلوا بينا احنا بنعتذر جدا جدا، لكن شاركونا ان شاء الله الاسبوع الجاي في طيور الفيروز. احنا المفروض دلوقتي نختار رقمين. هنقول محمد قدامك كده القرعه، وهنعمل قرعه ونقول عندنا من رقم 1 لغايه 14. من رقم 1 لغايه 14، يا ترى تختار رقم ايه؟ 14. هتختار رقم 14. يبقى كده محمد اختار رقم 14 وعمرو تختار، يعني عمرو ولا عمر اللي هيختاره؟ تختاري عمر رقم كام؟ تختار رقم كام؟ 7. رقم 7. موافق على رقم 7 يا عمرو؟ ها؟ موافق على رقم 7. يبقى النهارده معانا فايزين النهارده علياء ناجي، هي فايزة النهارده معانا، وتقى نبيل. ألف مبروك تقى نبيل وعلياء ناجي، ألف مبروك ليكوا. تقى أنا حاسة كده بفرحة على وشك يا محمد. هي تقى دي شكلها أختك ولا إيه؟ اختي. بس ما حدش ما كنتوش كنتوا تعرفوا الأرقام؟ ما كنتش اعرف، لو كنت اعرف كنت اخترتها. لكن برضه ما عرفتهاش. وعمر هو اللي اختار الرقم. يبقى فايزين النهارده معانا تقى نبيل وعلياء ناجي. بسرعه يتوجهوا لحضانه الظلال للغات، جمعيه الفخريه للتنميه اللي بتقدم جوائز طيور الفيروز. يتوجهوا يوم الاحد لحضانه الظلال للغات، ومعاهم صوره شهاده الميلاد وصوره بطاقه الرقم القومي بتاع بابا او ماما، ويستلموا 50 جنيه. ألف مبروك. وبقول لكل الأصدقاء اللي فازوا معانا وما راحوش استلموا الجوائز يروحوا بسرعة يستلموا جوائزهم. منهم أصدقائنا ليان فوزي صالح وعمر الشاذلي عبد الفتاح ما سلموش جوائزتهم. محمد عبد الوهاب حجازي ما سلمش جايزته. كمان إلهام السعيد محمد ما سلمتش جايزتها، وبسمة سليمان صالح ما سلمتش جايزتها. يوم الأحد الجاي آخر ميعاد لاستلام الجوائز. لو ما حضروش يوم الأحد للأسف هنوجه الجوائز لأصدقاء تانيين. في النهاية استمتعتوا بالنهارده بحلقتنا ولا لا يا عمرو؟ اتبسطتوا يا محمد؟ اتبسطتوا يا عمر؟ ان شاء الله هنشوفكم الاسبوع الجاي والساعه 7:15. هنستناكم في حلقه جديده من طيور الفيروز، واتمنى ليكم الصداقه الجميله تفضل بينكم على طول ان شاء الله، وتنمي موهبتك اكتر واكتر يا عمرو. شكرا ليكم، ونقول لاصدقائنا ايه؟ نقول لهم ايه؟ مع السلامه وباي باي. شمس الشموسة هلة، برقوقة عينيها طلة، بتبص على طيور سماها. طيور الفيروز. صوصة وياسينة طيرك، من طير وطفل يناديلك، زقزقت زقزق معاها. طيور الفيروز. بزبز وكلبز كلبوزه، محدش يليلي بوزه، ده كل الضحك هنعوزه، ضحك جماله محلاها. طيور الفيروز. طيور الفيروز. طيور الفيروز. مع ماما أميرة.